صباح الفل، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا كويسين وبخير وفي احسن حال. النهارده جايلكم فيديو جديد وروتين يوم الجمعة، واهلا بيكم في قناتي. انا مرمر. اليوم النهارده مختلف جدا. ابتديته معاكم كده. طبعا النور كان مطفي لان انا كنت نازله. اكتر حاجه عايزه افكركم بيها دي، عامله ماتشنج. دي اهم حاجه يا جماعه، الجو اللي احنا فيه ده. اوعوا تنسوا طبعا زي ما فكرتكم بالهواية بجد، لانها بتلحقنا من قلة الاكسجين بسبب الرطوبة. ولو عندك المروحة اللي هي بتشتغل لوحدها دي، اللي هي بتاعت التسريحة برضو يعني بفضلها، لاني لقيت ناس كتيرة قوي جايباها في المترو. تعالوا اوريكم بقى جبت ايه. جبت الحاجات دي ومرضتش ارصها غير لما اوريها لكم. ثانية ما اشوف الحفلة اللي في الشارع دي. الحمد لله عدى. كل ده كان سيادته بيرجع بس بظهره، امال يعني لو هيركن كان عمل ايه. ما علينا. تعالوا نشوف اول حاجة. بصوا، انا رحت رنين وشاهين والتوحيد والنور. رنين كانوا عاملين عروض، دول عجبوني قوي. بصوا دول 2 بولة كده، بس بصوا شكلها لطيف ازاي، تحفة خطيرة، عجبتني قوي. وحجمها كبير، يعني ينفع تغرفي فيها شوربة لسان عصفور. حجمها كبير مش صغير. الاتنين كانوا ب50 جنيه تقريبا، ب50. طبعا انا الحاجات دي عندي منها كميات كبيرة، فانا مرضتش اشتري الحاجات دي. انا دول جبتهم كمان لاختي مش ليا، ان هي بتجهز وكده. ده البادي بتاعي كنت بعمله عند الفاشون ديزاينر. مش هقول الخياطة عشان لما بتسمع هي متابعاني بتخرب الدنيا هنا اهو. فاشون ديزاينر هي اللي صلحت لي فيه حاجات لانه جديد. وجبت الطبقين دول كده. انتوا بتسألوني البورسلين اللي انا بجيبه منين؟ بجيبه من عند شاهين. بصوا قولولي ايه رأيكم في الفخامة والرقي والحلاوة. طبق تحسوه على التصميم بتوع القصور والحاجات القديمة. يا جماعة انا بعشق الحاجات القديمة قوي. عايزة اقول لكم هي الوانه مش زاهية، هي الوانه زي ما انتوا شايفينها كده بالظبط، بس هو عجبني عشان حسيته رقيق قوي. وللاسف ما لقيتش غير 2 والباقي كان فيه مشاكل. ده تراب. استنى اوريكم. تراب اهو. شايفين؟ خطير بجد، حبيته قوي. ده الطبق كان سعر الطبق عامل 45، 9، لا 45. ده اللي انا جبته من شاهين. كنت رايحه انا واحده صاحبتي، كنا رايحين ندور على حاجات وجبنا حاجات تاني خالص. عشان في بس حد سألني على الباديهات والحاجه بتاعت اللي انا بجيبها من التوحيد والنور. الفاتوره بتاعتي اهي يا جماعه اهي. عشان بس في ناس بتقولي انت بتقولي كلام يعني ما بيحصلش، وبيبقوا عاملين لك عامله لهم دعايه والكلام ده. لا انا لسه ما بعملش اي دعايه لحد دلوقتي، الوقت اللي انا فيه ده. بصوا انا بجيب الماركه دي اهي، اسمها اوليف. الماركه دي من احسن وانضف الماركات اللي ممكن تشتريها في حياتك. كانت قايله لي عليها بنت عمتي القمر. بحب حاجتها جدا جدا يا جماعه. الناس اللي بتدور على الحاجه القيمه النظيفه، تقفيل النضيف مفهوش ولا غلطه،
بصوا حاجه بجد تحفه. استنوا انا اوريكم الاضاءه. بصوا التقفيل والنظافه، انا عايزاكم بس تشوفوا. بصوا حاجه محترمه جدا. ده شورت 95% قطن، 5 لكرة. انا مش اول مره اجربهم. عايزه تجيبي شورتات، برمضات، باديهات، ملابس داخليه، باديهات بكم، بنص، بقط، بحماله. الماركه دي هاتيها وانت مغمضه عينك، من احسن وانضف الماركات. انا جربت كل الماركات، سيلفي، كارينا، دايس، كوتونيل، من كل الماركات الفظيعه دي اللي واخده اسم. حاجتها بتهدل وبتبوظ حقيقي. ده انا عندي من الحاجات دي حاجات بقالها حوالي 2 او 1.5 سنة، وعمليه جدا وعايشه معايا كتير. انا جايبه منهم باديات، استنى اوريها لكم. وده برمودا اهو. بصوا جبت اللون البتنجاني ده، ولا ده نبيتي ده مش عارفه، ولا برجندي زي ما بيقولوا، مش عارفه. ده برمودا اهو. بس بصوا برضو النظافه، شايفين تحفه تحفه بجد. هجيب لكم الباديات اوريها. بصوا دي الباديات اللي انا جايباها. انا بحب الباديات اللي هي الحماله الرفيعه دي قوي. وده كمان اسود، وده لونه ابيض. انا والله فاكره ان انا ده كنت جايباه بيج او اوف وايت. اوريكم كده. بصوا يا جماعه، بصوا الحلاوه، بصوا الحلاوه والنظافه. شايفين المنظر؟ بصوا خطير ازاي، والتقفيل بتاعه من تحت اهو. انا عندي منه كمان بيج واسود تاني. انا بقول لكم اهو، ده اسود اهو، ده فوشيا. جبت لكم بقى واحد كده عينه كده بينه من اللي انا مستخدماهم. انا لسه جايباه من على الحبل كمان اهو. استنوا اعدله واوريه لكم. بصوا ده انا بستخدمه بقالي 2 او 1.5 سنة، وعايزه اقول لكم حرفيا انا هريته. بصوا زي ما هو ازاي، ما هدلش، ما جرالوش اي حاجه. بصوا وده نفس المقاس اللي هو الاكس لارج اهو، ولا في اي حاجه، زي ما انتوا شايفين اهو. تحفه يا جماعه، تحفه بجد. انا صدقوني ده مش اعلان، ربنا اللي عالم ده مش اعلان. اللي انا بقوله لكم علشان انا هدف الاستفاده، لان انتوا بتقعدوا تقولوا لي انت بتجيبي حاجاتك منين وانتوا اخواتي. انا عايزه افيدكم انتوا، انا ما يهمنيش قد ده يكون اعلان قد ما يكونش اعلان. توحيد النور ما حدش بيعمل له اعلان اصلا. يعني ده مكان من زمان معروف جدا جدا، من الثمانينات تقريبا، ومن قبل كده كمان، من قبل ما انا اتولد اصلا. فعايزه اقول لكم بجد المكان الوحيد اللي بيبيع الحاجات دي هو التوحيد والنور. البراند ده تقريبا تبعهم، لان انا سألت الراجل وانا بجيب. فاللي انا اعرفه قال لي محدش بيوزع اوليف دي غيرنا، عشان بس تبقوا عارفين اهو. هاتوها على ضمانتي، هتعجبكم جدا بامانه. بس ودي كانت مشترياتي البسيطه اللي مرضتش اشيلها من غير ما اوريها لكم، عشان تعرفوا انا بحبكم قد ايه. بعد ما وريتكم المشتريات كده، قلت لازم اطلع الطاقه اللي جوايا. بصوا يا جماعه، عشان في ناس علقت لي على فيديو غسيل السجاد والحاجات اللي انا بعملها. انا عارفه ان في اماكن كتيره جدا بتغسل سجاد، وانا واحده من الناس ببعت السجاد بتاعي اليوم، بس انا كان طاقتي خلصانه، مفيش عايزه حاجه تغسلها من جوه غير كده، فعملت كده اهو.
شايفين؟ شايفين؟ هو ده اللي بيريحني. لو حسيتوا بأزمة في الصابون والسائل بالذات والسلك، اعرفوا اني انا والمقشات. شايفين اهو، لازم انا اعمل كده عشان افك وارتاح. الاضاءة معلش وحشة قوي هنا. انا دايما ببعت السجاد التقيل كله بره بسبب اني بيغرق لي الدنيا ميه، وانا السيراميك عندي مش بيبعت الميه للحمام على طول، الميه بتروح في كل حته. السيراميك عندي مش مظبوط خالص، فمرضتش ابعتهم الحافظات. انتوا عارفين الحافظات دي خفيفه جدا. الناس اللي مش مصريين، في ناس كتير بتتابعني من السعوديه، اهلا بيكم على راسي، بحبكم جدا جدا. الحافظات دي حاجه في مصر اسمها بديل سجاد. بديل السجاد ده بيبقى حاجه شكلها شكل السجاد بس خامتها خفيفه في الاستخدام، تقدري تستخدميها براحتك جدا، وكمان بتغسليها كويس جدا برضو. المهم غسلت الشبابيك وغسلت كل حاجه زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم يا جماعه، انا مش برتاح غير لما بنضف التنظيف اللي انتم شايفينه. انا بحط صابون سائل واريال وساعات كلور لو الموضوع صعب يعني شويه، لو لقيت فيه اصفرار في السيراميك بسبب الميه بروح رش عليه حاجات مزيد للاصفرار وبنضفه اول باول. عايزه اقول لكم انا بقالي سنين متجوزه، اللي بيجي عندي بيدخل الحمام بحس ان الحمام بتاعي لسه جديد، يعني لسه عروسه مثلا متجوزه بقالها شهر، لاني دايما مهتميه بالخلاطات اللي في او الحنفيات، عشان برضه الناس تبقى فاهميني، اللي هي في الحمام مهتميه بيها جدا، وبتاعه الحوض برضه عندي في المطبخ مهتميه بيهم جدا، وبغسلهم دايما اول باول. تشوفيهم تقولي عليهم جداد، مفيش فيهم اي حاجه. لما في واحده فيهم بتبوظ او بيحصل لها مشكله انا بغير على طول، والحمد لله مغيرتش اي حاجه لحد دلوقتي غير بتاع المطبخ وما بص انا غيرته علشان خاطر القنطره بتاعه الخلاط او الحنفيه كانت واطيه قوي في الحوض، وانا عندي الحوض صغير، فاضطريت ان انا اغيرها عشان ابقى براحتي. وشوفوا الفيديوهات هتعجبكم قوي. انا مش عارفه ليه الاوضه بتاعه الاطفال دايما اوضه الكركبه. انا بجد يعني مش عارفه اقول لكم ايه بجد. انا كل اللي في الدولاب على الاوضه، والدولاب متبهدل وعايز يتطبق اهو، والدنيا متدربك. انا نفسي الاوضه دي تروق يا جماعه بجد. الاوضه دي فيها حاجه مش طبيعيه، مش قادره اسيطر عليها. كل ده هشيله، كل ده هرميه. انا تعبت وهغير الملايات وارض متبهدله وحاجات كده غريبه. مش عارفه ليه الاوضه دي دايما يعني منبع للكركبه بجد، يعني مع اني ايدي فيها على طول. مش عارف، انا بكلمكم بكل امانه، انا مش عارفه بجد. شايفين جوسي ازاي؟ بصوا، شايفين؟ سامعين الصوت؟ لا، صوت الغساله باين اكتر. خطيره خطيره خطيره. عايزه اقول لكم على حاجه عجبتني جدا امبارح. انا بصور لكم المقطع ده تاني يوم لما اكلت الاكل اللي انتوا شفتوه متاخر، ودخلت علشان انام لقيت نفسي تعبت جدا. انا ما اكلتش متاخر قوي، الكلام ده كان الساعه 9، بس انا مبطله اكل من الساعه 9 يعني، من قبل كده كمان بقالي فتره. فجات لي حموضه قويه جدا، ودي مش من عادتي، لاني انا مهتميه باكلي جدا ومهتميه بالمشروبات زي ما بقول لكم الدافيه وكل الكلام اللي انا بحكي لكم عليه ده. المهم انا بجيب ستيكس زي ده كده او شريط زي ده كده اسمه مالوكس، ويمكن كتير منكم عارفه. فانا كنت بجيبه وكان بيريحني جدا، فجوزي ملقاهوش فجاب لي ده. عايزه اقول لكم يا جماعه هو بيضيع الحموضه في اول لحظه. ليه بقول لكم الكلام ده؟ علشان انا عارفه دلوقتي كلنا بقت معدتنا وجعانه جدا وما بقتش مستحمله خالص. علشان لو ملقتوش الملكس ده، لان هو مشهور جدا
بدل ما تجيبي منه ازازه ممكن تجيبي ستيكس زي دي كده من مالوكس او جافسكون. جافسكون ده كان بيتعمل له اعلان، هو برانش كوم على التليفون عادي، سوري على التلفزيون، بس انا كنت بستخدم المالوكس ده. هيعجبكم جدا يا جماعه، هاتوه على ضمانتي. حبيت افيد بيه اللي ما يعرفش، لان انا ما كنتش اعرفه. تمام. حاجه تاني بقى، انا بشتري الاكياس دي اهي، شايفينها اهي، استنى افتحها اهي. الاكياس دي اهي اللي هي استخدام ديسبوزابل مرة واحدة، ساعات بستخدمها مرتين بجد. بصوا الاكياس دي بتتفتح كده وبتقفلي بيها حاجة زي كده. انا جايبه لكم الافوكادو من جوه علشان اوريكم. بصوا بتغطي بيها الحاجة، بطيخ، افوكادو، حاجة خايفة عليها تبوظ، بتغطيها بالطريقة دي، بتحفظها جدا من الرطوبة وبتحميها. انا عايزة اقول لكم ده كبير قوي كمان عليها، بس شايفين ده بغطي بيه اطباق، ده كبير قوي. سعرها رخيص جدا، وبأمانة ربنا كلنا محتاجينها. انا بقول لكم علشان للي حابب يجيبها، ويمكن الاكياس دي حجمها صغير شوية للحاجات الصغيرة اللي زي كده، انما الاكياس الاستيك بتاعها ملون كده، في اصفر واخضر ولبني واحمر، ده بيبقى اكبر شوية من ده. انا جبت ده وجبت ده، واللي هتلاقوا الكيسين نفس الشكل ده اللي هم عليهم الدبدوب ده اهو. جربوه يا جماعة. ده كان سعره تقريبا مش عارفة 15 جنيه، 20، 17 حاجة كده يعني، وما بيزيدش عن كده. بس كنت جايبة الكبير ده اغلى شوية، بس كنت جايباه من على النت وبعدين لقيته ارخص بره. جربوه وان شاء الله هيعجبكم، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.